مشاهدي شروق الإخبارية، أهلا بكم في هذا اللقاء الخاص الذي سيجمعنا بشخصية معروفة ومحبوبة عند كل الجزائريين. إنه لاعب دولي سابق قدم للمنتخب الوطني والألوان الوطنية. إنه عنتر يحيى، ومن لا يعرف عنتر يحيى صاحب القذفة القوية في شباك المنتخب المصري. عنتر يحيى الذي جاء إلى مدينة وهران الباهية وهران من أجل حضور المبادرة المعروفة التي قامت بها جمعية راديوز. عنتر يحيى، مرحبا بك. الله يسلمك. عنتر يحيى في كل مرة يلبي دعوة لمشاركة الشباب الجزائري في مثل هذه المبادرات اللي تقوم بها جمعيات على غرار جمعية راديوز غادة شافي. نشكر أولا جمعية لا راديوز على الانفيتاسيون، ونشكر خونا قادة شافي اللي يخدم كثير لا جونيس تاعنا. كي واحد كي نجم يكون في دي زوكازيون كيما هذو اون اوبليجي دو ريبوندر بريزون. عنتر، نروحوا شويه لافونتور تاع من لاعب من نوفيل ميسيون ماناجر في نادي اورليون. هل هناك شونجمون، تغييرات فيما يخص كنت لاعب وكنت وضعت حد للمسيره تاعك كلاعب وانتقلت الى مهمه جديده هي مهمه ماناجر؟ صح، هي مهمة جديدة ومسؤولية، حتى المسؤولية مسؤولية كبيرة على جال نادي أورليون في الدرجة الثانية، ومالف بين الدرجة الثانية والدرجة الثالثة. ودرك لا ميسيون تاعي جديدة، أنا لازم نخدم باش نكونوا النادي هذا في الدرجة الثانية ويبقى حتى في المستقبل في الدرجة الثانية، وهذه مش حاجة سهلة. بس حضرك جاتني الفرصة أنا كنت قاعد نقرا اون باراليل باش نعقب دبلوم مانجمنت، ولازم واحد يكون مش سهل من بعد لا كارير، يعني يكون عندك لي كونيسونس intellectuel. Voilà, c'est pas la même chose. Donc واحد il essaye de لازم تكون عندك دي كونتاكت، عندك علاقات مع لا فيدراسيون تاع الفوتبول. Les contacts, يعني c'est pas entre guillemets le défaut de l'après-carrière. Ce qui est حاجة صعيبة درك واحد كيحبس ويبدا في حياة جديدة. لا كارير ما بقاتش عندها مهمة كبيرة. مهم درك واحد يكون عنده حتى من بعد الفوتبول يكون عنده دي ديبلوم باش ينجم يعرف لو دروا فينانسيي. هذا من الحوايج مهمين باش واحد ينجم يخدم في كلوب بروفيسيونيل. يعني كيفاش فكر عنتر باش يحبس الفوتبول، وعلاش ما فكرش باش يروح النوفال ميتي كوم اونترينور؟ كاع اللاعبين تاع الكره من بعد الفوتبول، مش كاع بصح 80% يبغوا يكونوا مدربين، وهذه حاجه اللي نحترمها. كان مجيد وقر اخويا وكبرنا مع بعضنا في المنتخب، باغي يكون مدرب. كريم زياني كيف نعرفوا بلي حتى هو يحب لونترينمون وكلش. بصح انا استغليت الفرصه كي كانت عندي الاصابه في 2014 وخممت مليح، يعني قلت واش نجم نخدم بعد لا كارير تاعي اللي يعجبني كيما عجبتني لا كارير دو جوار. قلت يعني اجون ما هيش حاجه اللي جربت وشفت، بس ما هيش حاجه اللي يعني تكون تنفعني. انترينور نحب لو كوتي تاكتيك، نحب يعني ليشانج مع لونترينور، بصح سي با بور موا. بعد درت لا فورماسيون هذه، بديت لا فورماسيون هذه مانجمنت دو سبور، و petit à petit j'ai trouvé ce que je voulais faire. Donc c'est vrai que c'est une mission très très difficile، بس بقدرة ربي ان شاء الله جيسبر réussir. عنتر، يعني نادي اورليون راهو يعاني شويه في هذا الموسم، راح تكون هناك تكاتف باش تحافظوا عليه ويبقى في الدرجه الثانيه الفرنسيه؟ صح، رحنا نعانيهم، بصح كما تعرف حاولنا 4 نقاط من على جال دي بروبليم ادمنستراتيف تاع الموسم اللي فات. كانت اون اوتر ديريكسيون، كانت اداره اخرى،
درك حنا نعانيو باش نكونوا النادي في الدرجه الثانيه. بس عندنا اون بون ايكول دو فوت، عندنا دي بون جون. لوبجيكتيف سي كو ليكول دو فوت هذه لافنير، فير ان سونتر دو فورماسيون. كاين دي بروجي بس ça passe par le maintien cette année ان شاء الله. Ça va pas être une chose facile بس كيما تشوف لو كلاسمون كاين اوكسير، لافال، هذو منديه كبيره، des grands clubs français. Orléans c'est un club jeune, un club nouveau. Alors, on va tout faire نحاولوا يقعد ان شاء الله. دونك انتر نروح نتحدثوا شويه على المنتخب الوطني والتغييرات اللي راهي جرت على الاتحاديه. انتر بدون شك هو عايش فرنسا لكن توجور قلبه راه معلق بالجزائر. بدون شك عندك معلومات على الاتحاديه ومجيء هذا خالد الزتشي والنوفو بيرو تاعو، كيفاش تعطينا فكره على كيفاش استقبلت هذا كما نقول انا دائما حتى الصحافه حتى في فرنسا انا نقول له صح، انا جزائري اللي زدت في فرنسا وجزائري عايش في فرنسا معروف. كلنا مش غير على الكره، على نتبع لاكتواليتي تاعنا اون جينيرال ريغوليرمون. وصح شفت باللي غيرنا، اون شانجي البريزيدون دو لا فيدراسيون، بس هذه سنة الحياة يعني في كرة القدم في الكلوب في لي زيكيب كل il y a un changement d'entraîneur, il y a des changements de joueurs. Ce qui est très important c'est que les choses elles se passent dans la sérénité. Et monsieur Raouraoua il a fait des belles choses pour le football algérien. Il y a un changement de cycle, il y a un nouveau cycle. Passe le témoin à monsieur Zetchi, donc l'occasion c'est de dire bravo pour ce que vous avez fait et bienvenue monsieur Zetchi, bon courage dans votre mission. Et puis on sera tous derrière lui, tous derrière cette fédération pour qu'Inch'Allah on ait des résultats, mais et puis pour qu'on ait ce qui n'allait pas l'améliorer et ce qui allait le continuer. Donc واش يعرف على زتشي؟ واش نعرف انا باللي كان بريزيدون تاع بارادو اللي كان عندها une académie fructueuse, تخرج des bons jeunes joueurs. Donc et que c'est quelqu'un d'intègre. Donc à partir de là, moi je peux juste lui souhaiter beaucoup de réussite, beaucoup de courage et je l'ai fait à travers un message aussi pour lui dire que en tant qu'Algérien, on est tous derrière la fédération. زتشي راهي سناه ان كرون شونتي. المهمه الاولى لا بريمير ميسيون راح تكون تعيين مدرب وطني. انت واش تشوف البروفيل تاع لونترينور؟ واش لونترينور اللي والم في هذه المرحله بالذات؟ الجميع يعرف باللي يعني حظوظنا قليله باش نروحوا المونديال تاع لا روسي. دونك انت كيفاش تشوف البروفيل تاع لونترينور تاعك؟ Donc ça va être un profil un peu le choix de l'entraîneur il est compliqué parce que انت جايب درك entraîneur وتعرف باللي مهما كان l'objectif نطمعوا باش نروحوا الكوب دي موند. تجيبوا تقول درك انا جاي اليميني لا كوب دي موند ما تجيش، يعني لازم تطمع حتى لاخر دقيقه باش تتاهل لكاس العالم، بس ما لازمش تكون هي المهمه الاولى باش تكون بريسيون يعني اكبر من اللي راهي كاينه ورا لونترينور ورا لي جوار. وعم بالنا بلي كاين لا كوب دافريك 2019 دركا هي ضمن لو ديبا تاع لا فيدراسيون. وانا يعني كشخص كيما انت كيما كل الجزائريين اللي نتبعوا المنتخب شكون اللي والم نشوفوا هما يعني vont se mettre dans cette position la fédération de se dire qui on va prendre. On va prendre quelqu'un et lui dire faut absolument aller à la Coupe du Monde. Là on va préparer les choses pour la Coupe d'Afrique. هذا هو le projet يعني que je vois moi de l'extérieur, mais je peux pas aujourd'hui me prononcer moi pour un tel ou tel sélectionneur. Ce qui est important, c'est qu'on ait de la stabilité à ce poste-là, Inch'Allah. C'est ça qui est le plus important. كلام يعني تحدثوا قبل بعد القدوم تاع زتشي حول اللاعبين اللي ينشطوا في البطولات.
وكاين بعض يعني نقدروا نقولوا مالونتوندو بالنسبه للاعبين المحترفين. قال زيتشي بلي راح يكون هناك يعني اعتماد نوعا ما على اللاعب المحلي. انت واش توجه لو ميساج اللي جوار اللي يلعبوا في الخارج؟ انا ما نجمش نمد ميساج يعني لي جوار اللي يلعبوا في الخارج ولا باسكو ما كانش لي انا جوار اللي يلعب في الخارج وجوار كاين جوار جزائري يلعب في الجزائر ولا يلعب في لاشين ولا يلعب في هونغ كونغ جزائري مهما كان. يعني لا ميسيون تاعو يدافع. La mission de le joueur algérien, peu importe où il est, c'est que de répondre présent quand on fait appel à lui. Et des malentendus, il y en aura sûrement encore. بصح لازم الناس المالنتوندو ما تقلبوش اكبر من اللي كان. احنا واش بغينا الفوتبول تاعنا يتقدم. ما نضلوش هضره صرات هضره ونضل كل نهار عقابها. Ça est donc plus important les joueurs تاعنا كاع عم بالهم بلي on a une mission très importante, un renouveau. Il faut les encourager dans ce sens-là. ان شاء الله. واللي وليك عنتر يعني عنتر يحيى بعد اعتزال اللاعب دوليا في 2011 لاعبين دوليين اخرين مثلك كانوا يجيو في كل مره عندهم دي ستاج في لا دي تي ان وعنتر تشوف في كل مره غايب. يعني شو هو العلاقه بردت مع المكتب السابق مع لا ابدا. انا كنت عندي علاقه مليحه مع l'ancienne fédération. كان عندي حتى مشكل مع لا فيدراسيون. شو يا دي بروغرام يا دي بلانينغ دونترينمون تبع. انا عندي اون فورماسيون ما نجمش ندير كلش في فرد وقت انترينور هذه بعد على فما دير والو. يعني هنا اليوم كما عرضني خويا قاده باش fait des petites manifestations pour les jeunes, pour notre jeunesse, on le fait avec grand plaisir. Mais la seule raison pour laquelle je ne suis pas régulièrement venu, c'est que mon calendrier ne le permettait pas. انتر كانت هناك دي كونتاكت لي فري كونتاكت عيطوا لك باش تكون؟ لا ما كان حتى كونتاكت ويعني ما اتصل بيا حتى واحد يعني باش. كانت مجرد حديث صحافي؟ لا صحافه. انتر يحيى كنا هضرنا على المونديال في روسيا يعني اللي عندنا شونس صغيره جدا. يعني انت واش راك تشوف المستقبل المنتخب الوطني تاعنا؟ مستقبل الفترة هذه اللي جاية ما تكونش سهلة. بزاف الفوتبول تاعنا عنده بزاف لي شانتيي. ليكيب ناسيونال، il y a la Coupe d'Afrique, la Coupe du Monde, aussi la priorité. يعني خاصة احنا طمعنا الشعب تاعنا في كل مرة نتأهلوا للمونديال. يعني صعيب بصح مش كل مرة تطيح في ان جروب فيه نيجيريا كاميرون والجزائر. C'est un groupe très difficile. ويروح واحد برك. D'où l'intérêt inchallah d'augmenter le nombre de pays en Afrique. Mais tu vois, il y a forcément une des trois nations, des grandes nations du football. Il ne faut pas diminuer la Zambie. La Zambie elle a gagné une Coupe d'Afrique il n'y a pas longtemps. Donc, soit l'Algérie, soit le Cameroun, soit le Nigeria, واحد منهم ما يروحش كوب دي موند. كاع طامعين يروحوا وحنا ما نجموش نقولوا حنا احسن من الناس الكل دائما. لازم واحد يحكم avoir une certaine humilité, même si on va pas à la Coupe du Monde, il faut continuer à travailler. انت على بالك باللي جزنا كوتي في لاكان الاخرانيه في الكابون يقدر برك عن يحيى قلنا واش لو ميساج اللي بعثه له بوغرا هذه صرات يعني فيلم ماذا بينا احنا راك معنا بس ماجد ما بعثليش ميساج. كنت مع بودير سي ان هيوموريست فرانكو ماروكان. كنت معاه بودير بعث لي ميساج كتب لي في الميساج هو مغربي قال لي 1 2 3 رونديفو اورلي باسكو انا بيردو وانا كي قلت لهم بودير حسبوها بوغي. بعد الميساج تاع بودير درته في تويتر تاعي. مسكين ماجد ما ريان دي ماجد ريان دي تو. انتر كنت لعبت انت مع يوسف بالليلي في ليسبيرون دو تونس.
يعني راك على بالك باللي راهو معاقب، تشوف باللي راح يعاود يولي يوم فرص؟ نتمنى اليوسف ان شاء الله يعاود يرجع للكره. نظن باللي شاب كما هو اغلط صح، بصح درك كان ينجم يكون عنده فرصه باش يعاود يرجع حتى لحياته، يعني تكون حاجه مهمه. انتر قدامك الكاميرا، واش تقول للجمهور؟ باش نقدر نقول باللي كل مره يعني يكون عندي ان غران بليزير نكون هنا في بلادنا، ونتمنى ان شاء الله الفوتبول تاعنا يتقدم، ونكونوا كل ديغيغ tous que ce soit les clubs تاعنا, l'équipe nationale, nos joueurs, Inch'Allah, qu'on soutienne tout le monde et que la critique, faut faire une critique objective pour avancer, quand ça va comme quand ça va pas. Il faut faire des bonnes analyses et puis à partir de là, Inch'Allah, se mettre au travail rapidement parce qu'on a des échéances très très compliqué qui arrive. ان شاء الله. انتر نشكرك بزاف على الصدر الرحب تاعك واللي خليتنا قصرنا معاك في هذا الحوار. نضرب لكم موعد اخر في حوار اخر في مواعيدنا اللاحقه. السلام عليكم.